شايفة كلام كتير في عينيك، قوله مش هزعل. هتقول لها ايه؟ اختشي يا صالحة. هترقص لها؟ ضحكتيني وانا ما عاوزش اضحك. لو عاوز ترجع في كلامك وتروح عندها روح، مش هزعل. لا ما عاوزش. خايف تخش عندها ليه؟ وخاف من ايه؟ يعني عشان ما تحبهاش او عشان هي ما تحبكش؟ لا هتحبني قوي. طب قوم قوم روح عندها، قوم. خلاص خلاص. الصراحة تتحب. ربنا يخليك لي يا صالح. عموما أنا مسامحة في بكرة. العدل حلو برضه. عدلوها على الجبلة البعيدة. مش بعيدة ولا حاجة، وما تدعيش عليها عيب. هتنام ولا روح أموتها لك؟ لا يلا تعالي جينا عشان تعرفي أنا بتاعي.